عذرا عذرا قرآني قد آذتك يد الجاني وتطاول وغد قدر بالزور وبالبهتان لا يتعلمن الحب يا من أوزحت الدرب يا من أصلحت القلب بالإرشاد الرباني لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود الكذاب ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. وقصار السور دليلي من كوثر حتى الفيل أحفظها بالترتيل يرضى عني رحماني. سورة قاف لا أنسى فيها ألفيت الأنثى قرب من ربي يرضى خشيته في وجداني. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. ما أحلى سورة ياسين آيات فيها التمكين تروي قلبك يا مسكين بالإمداد النوراني. وجمع النور سباني خير كتاب ومعاني أحكام للإنسان إحكام للبنيان. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. لا تلتفتوا يا أحباب لكلام حقود كذاب ولنتعاهد خير كتاب بالحفظ والإتقان. عذرا قرآني قد آذتك يد الجاني وتطاول وغد قدر بالزور وبالبهتان. عذرا قرآني قد آذتك يد الجاني وتطاول وغد قدر بالزور وبالبهتان.